بألف خير وإن شاء الله نهاركم زين. اليوم جيتكم بوصفة جديدة كما العادة، وقبل ما نبداو في فيديو اليوم نحب نقول لكم باش تستنوني إن شاء الله قبل بجمعة وإلا ب10 أيام من رمضان ينعاد عليكم بالخير والصحة في برشا روتينات، وزيدا باش نبارطاجي معاكم استعداداتي وإلا تحضيراتي لشهر رمضان الكريم، وزيدا بقدرة ربي في وسط رمضان باش نعطيكم ونودكم برشا وصفات من المالح للحلو. دونك ستي تيوند، واليوم ان شاء الله جيتكم بوصفه بسيطه برشا وبنينه على الاخر اللي هو البطبوط. كنت تفكروا قبل عملنا مع بعضنا البطبوط اللي يكون صغيرون، المره هذه عملت لكم ساندويتشات البطبوط كيما تراو ما شاء الله برطيل هكا هاو، ويجيب السميد والفرينه حاسينه بنا مش نورمال، وما فماش ما ابسط منه، ويجي هكا منفوخ يطلع كي تحلوه تكتشفوا من بعض معايا في الفيديو يكون فارغ من الداخل. تنجموا راهو تعملوهم دي ساندويتش والا زاده تاكلوهم مع المرق، علاش لا؟ دونك اقعدوا معايا وتابعوني للاخر باش تعرفوا كيف باش نحضروهم. بالنسبه للمقادير باش نستحقوا 250 غرام فرينه، عليها 250 غرام سميد ارطب. نقولوا مثلا اذا كان تقيسوا بالكيس تاخذوا كيس فرينه عليه كيس سميد، نفس كميه الفرينه هي بيدها كميه السميد. وباش نلموا العجينه الكل بالحليب، خاطر الحليب يخلي العجينه تكون طريه وتجيكم البات من بعد طريه تهبل. سينو للي ما يحبوش الحليب تنجموا تو سامبلومون تعجنوه بالماء يكون دافي. بالنسبه لبقيه المكونات باش نستحقوا مغرفه كبيره خميره خبز، مغرفه صغيره خميره مرطبات، مغرفه كبيره سكر، مغرفه كبيره زيت زيتونه، ومغرفه صغيره ملح. يلا توا نبداو بسم الله باش نحط شطر كميه الحليب، نضيف لها خميره الخبز ومغرفه كبيره سكر. نخلط المكونات الكل مع بعضهم بالكدا حتى لين يذوب الخميره والسكر في وسط الحليب. وبالنسبه للحليب كيما ديما نوصيكم لازم يكون دافي ما يكونش سخون، سينو يحرق لنا الخميره. وتوا باش نخليوهم يرتاحوا مده 10 دقائق لين يتفاعلوا مع بعضهم ونرجعوا لهم. وكيما تراو الخميره تفاعلت بالكدا. توا باش نكمل نضيف الفرينه الكل، السميد، نضيف زاده الزيت، خميرة المرطبات والملح. نلم كل شيء هكايا بيدي حتى تتكون معانا عجينة متماسكة، وفي كل مرة نضيفوا الحليب حتى تتكون معانا العجينة. المهم عينكم ميزانكم، خاطر السميد فما سميد يشرب برشا فما لا، ونفس الشيء بالنسبة للفرينة. دونك انا لهنا باش نستحق اكثر. ديجا بشويه تولي تتكون معاكم، جست شويه وصعبين وكا. انا ديما العجينه نحب هكا نلمها بيدي بالكدا نخدمها شويه، خاصه كيبدا فيها السميد، ومن بعد نحطها في الماكينه تتعجن على راحتها. وتوا نجيب العجينه باش نحطها في الماكينه ونخليها تتعجن على راحتها مدة 10 ل 15 دقيقة لين تولي طرية بالكدا. سينو تعجنوها بيديكم مليح خاطر تحب العجنين بالباهي. وهذه عجينتنا كي حضرت كيما تراو ما شاء الله تجينا طريه، لازمها هكايا تكون طريه وفي نفس الوقت ما تتلصقش برشا في اليد، يعني تكون بالحق طريه بالكدا هكايا. توا غطيتها هكايا بالبابي سيلوفان، نغطيوها بمنديله باللي متوفر عندكم، وباش نخليوها ترتاح بالكدا تخمر مده ساعه كامله لين يضاعف الحجم نتاعها، ومن بعد نرجعو نخدمو بها. جبت توا العجينه ما شاء الله خمرت بالكدا وطلعت، شوفوا ما شاء الله. وتوا نطلع منها هكايا اكل غازات نتاع التخمير هكا من اللوطه للفوق بالطريقه هذه. نحط العجينه نتاعي هوني نخدمها من با هكا جست شويه بيدي، ونعملها بالطول باش نجم نقصها كيما العاده وكيما سلستو بيا هكا باش تسهل عليا القصان هكا هو. ونعمل اكعابر هكايا يكونوا متوسطين، ما يكونوش كبار وما يكونوش صغار، في المتوسط. جبت ديجا بحذايا لهنا الميزان، اذا كنت تحبوا تعملوهم قد انا قصتهم بالجرام يجيوني 168 جرام كل كعبه. دونك كلهم عملتهم قد
سينو هكا عندكم ميزانكم كان تحبوا تعملوا هكاكا بالعينين، علاش لا. دونك حضرت هذوما 3 كعبات، وباش نزيد نكعبر الكعبتين هذوما. المهم الكل في الكل ريتو ارتايل، يعني ارتل بين السميد والفارينه، يطيحوني 5 كعبات. وتو تراو كيفاش باش نقدوهم يجيو محلاهم. المهم ريتو الكعابر ما يكونوش كبار برشا وما يكونوش صغار، هكا جست ما نخدمهم شويه هكا بيدي هكايا ونلم هكا. هذه الكعبه الخامسه، الكل في الكل 5 كعبات. وتوا باش نبدا نحل هكايا بالكعبه بالكعبه، ونحب نعملهم بالسميد. يعني كي تجيو تحلوا الكعبه حلوها بشويه سميد باش تجي فيها هكايا الحروشيه من برا، تجي ياسر محلاها هكا. ناخذ القلقال، تنجموا تحلوا بيديكم عادي، ما القلقال فيسا هكا يسهل، ما تجاولوش برشا وزاده ما تخليوهاش خشينه هكا. ديجا ريتو كيفاش يعمل مبايله، هذيك معناتها العجينه ناجحه. ديما كي تحلوا حلوا بالسميد هكا. وهذه الكعبه متاعنا كيفاش تكون. ريتو ما شاء الله. نكمل الكعبات الاخرين هكايا بنفس الطريقه، نحط هكا السميد، نرش عليها السميد هكايا من الفوق ونحل ونستويها هكايا باش تجيني مرطوبه ومزيانه هكا. كالعاده ديما نحطو منديله ونغطيه. وباش نكمل اخر كعبه بنفس الطريقه، نحطو سميد رطبه ونحل. وهذه اخر كعبه. حطيت المقله تسخن بالكدا وباش نبدا نحط بالخبزه هكايا. من الاول نشعل عليها هكا جست النار عاليه شويه، ومن بعد نقصوا في النار ونخليها تطيب على راحتها. ريتو كيفاش يطلع، بدا ينبل ويطلع. تراو قداش يتنفخ، يجينا ما شاء الله فارغ من داخل. توا نقلبها بالسيسه من غير ما نفرقوهم. شوفوا ما شاء الله كيفاش تنفخ وطلع. ونحط الكعيبه الثانيه وبنفس الطريقه نخليوها المره الاولى على نار عاليه شويه، ومن بعد كي تراوها كي بتطلع في المبيل نقصوا فيها. كي تراوها طلعت المبيل هكايا نقلبوها بالسيسه. وتو تشوفوا قداش يجينا فارغ من داخل، يهبل ويجي تري يطيب من برا ومن داخل، خاطر الهواء سخون يدخل فيه، هذاك علاش يطلع هكايا ويطيب لنا بالكدا. حسيروا بنا على ماء. في كل مره ما تنساوش هكايا باش تقلبوهم على جنب الكل باش تطيب لنا بالكدا من الفوق من اللوطه وعلى جنب زاده. شوفوا كيفاش كي نقلبوا تقولش عليه كلامبوله. ياسر شفت عليه. الخبزه اللي قسمتها هكايا على 2 كيما تراو ديجا حطيتها. شوفوا كيفاش طلعت ما شاء الله. معناتها اذا كنت تقسموها على 2 والا تحطوها خبزه كامله راهي ديجا باش تنفخ وتطلع. دونك هذه اللي حبيت نوريه لكم. وهذوما الخبيزات نتاعنا كي حضروا ما شاء الله، حسيروا من الداخل ظاهرين جايين فارغين. شوفوا انا ديجا حطيتهم فوق بعضهم، شوفوا كيفاش. نحللكم بالكعبه ونوريكم الداخل كيفاش جايو ما شاء الله طريين يهبلوا. باش تراو الكل على عينيكم. ها بالحق جربوه ورحموا على والدي. شوف ترى فارغ يهبل. شوف ما شاء الله. ونفس الشيء بالنسبه للكعيبه الاخرى. شوف ريتو ما شاء الله. وبالنسبه للي ساندويتش عملت هوني سلايطه، عملت فيها سفناريا وكرنب هذيا الفيولي والابيض، وعملت هوني زيدا ليتور قصيته بالطريقه هذيا. اكيد ما نستغنيش على هريسه، عملت معها شويه زيت زيتونه، التن، زيتون اخضر، خديت هوني زيدا فروماج ايمونتال وشيدار، وقصيت هكايا شويه بطاطا عملتهم رونديلات وقليتهم. هذه لما حاله بطاطا حلوه دونك هذيك علاش جايلونا هكايا، وشويه مايونيز. دونك باش ناخذ هكايا باش نعمل زوز ساندويتشات هكايا كبار، والباقي عملتهم على 2. دونك باش نحط الهريسه، اكيد انا الحقيقه نحبها محرحه شويه. راجلي ما ياكلش الحار. ونحط هكايا فوقه المايونيز
ونخلطهم هكايا مع بعضهم. وباش نضيف السلايط نحط الليتو، نحط سلايطة هذيا سفناريا وكرنب، فوحتها بشوية ملح، شوية فلفل أكحل، عصرة قارص وزيت زيتونة. نحط التن، الجبن، واحدة من النوع هذا والاخرى من النوع هذا، واكيد نحطو الفريت البطاطا نحبو مكي رونديلات يجيو بنين مش نورمال، ونحطو بيان سور كعيبات زيتون حاجه لازمه. وهذا هو الساندويتش بنة على بنة. كيما العادة نحب نوريكم كل شيء هكايا عن قرب. هذه الساندويتش متاعنا ما شاء الله وتبارك الله، تري هبل بنة على بنة. تنجموا تحطوا طماطم اذا كنت تحبوا طماطم، حسيلو من اروع واروع واروع ما تجربوا. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم وصفتنا لليوم. كيما شفتوا سهله برشا، اون بلوس البنه ما نحكيلكمش. ما تنساوش كيما العاده باش تجربوها وتبعتولي لي فيدباك نتاعكم سي انستغرام، وما تنساوش زاده باش تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. نشوفكم ان شاء الله في فيديو جاي. باي باي.